عدوز سعاد. شوفوا عايروني، سبوني انا وولادي وكل شيء، وديروا لي غير جام، وخلوا ويديكم تهبطوا لي الفيديو على 200,000 مشاهده. راني عجبتني المشاهده ديالكم، راني عمرني ما حلمت بها. راني درت لكم بسطيله ودرت لكم المحمر ودرت لكم القديد، وما عمر هاد المشاهده جاتني. غير ديروا لي جو تام وديروا لي جو طيم وطلعوا لي المشاهده يا وليداتي وبنياتي، وماشي مشكل واخا تعايروني. غير طلعوا لي الفيديو الطوندونس، انا مزوقه فيكم. خليكم مع الفيديو شخصيه ما نعاود لكمش اخوتي، خليكم مع الفيديو. شوف اليوم الشخصيه اللي هي عقوزة جوهر مغربيه، خليكم مع التشخيص ديالها اليوم وعطيوني رايكم. يا خوتي عايروني، الله يسامحكم، عايروني عايروني يا خوتي، وديروا لي ابوني وديروا لي خوتي جيم. ايه المغاربه عاونوني عاونوني وطلعوني للطوندونس، طلعوني لداك اللي تيقولوا ليه الطوندونس، طلعوني ليه وليدي. عايروني عايروني. راه شتي الراجل الحاج هوكو كنتو ديك مولات الصالون، عاد تعايروا ويلي دوك اللي ساكنين في القنيطره، عاد تعايروا هما يتعرفوا. تعايروا هما يتعرفوا، ولاو درك معروفين، هما اكبر قنوات في المغرب كامل. اخوتي غير ديروا لي جيم وديروا لي ابوني ومرحبا بكم في قناتي راه قناتكم، راه ديالكم اخوتي. عاد دخلوا لعندي وعاد ابوناو عندي، وهي ناري الراجل عاجيت نجبد عروسي. ويلي وجاتني 200,000 مشاهده، يا ما كنتش نحلم بيها. يا ويلي كنت نهار تجيني 10,000 مشاهده نبات ما نرقدش، ودوك راه ما غنرقدش 20 يوم. الصراحه انا فرحانه. خليها تعايرني، خليها تعايرني. عايروني وديروا لي جيم وديروا لي ابوني وديروا لي مشاهده. عايروني عايروني مرحبا بكم. عايروني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنقدم تحية كبيرة للجالية المغربية في كل مكان، وتنقدم تحية كبيرة لخوتنا المغاربة من طنجة الكبيرة، خوتنا الجزائريين التونسيين الليبيين المصريين، خوتنا في كل مكان. مرحبا بكم في قناتي. ديروا لي تنجام وديروا لي ابوني وطلعوني خوياتي حتى انا الطوندونس. مالينا ما نستاهلش، ما تستاهلش زهرة ستار النجمة، ما تستاهلش طلع الطوندونس. محاشيه وليداتي ما نحلمش بها نهائيا. حنا ما تطلعوش حتى 30,000 مشاهده. انا تنضحك معاكم، اللي بغى ربي مرحبا بها. خوتي الصراحه جاني الضحك على عكوز سعاد. قلت لك ما مرحبا بكم وليداتي، مرحبا بكم، وسمحوا لي على الفيديو اللي درت البارح، راه ما عجبنيش وما جابش ديال المشاهده. حك قدمت لكم فيه الدعم، دعمت واحد الناس، حتى انا طلعت لي القناه وليت تندعم ودرت فيه داكشي طيبته، ولكن ما جابش ديال المشاهده، ما عجبنيش الحال. وانا وليداتي اليوم جيت نحكي لكم على قصتي انا وعكوز، انا وعروستي. عروستي اخوتي دات الوليدات اللي كتخلصني فيهم، اللي هو امين والدريري الاخر اللي كتعطيني عليهم 500 درهم للشهر، الواحد هي 1000 درهم، وكتكسيني بالبيجامات الزينين، وتدير ليا الكيراتين، وتدير ليا التجميل، وتبارك الله راه غير ولدها قالت لك عنده 40 عام. هي خويتي وصيفطت ليا الدري داك اللي تبارك الله تهتك تكرشو، هي ولا كيضرب الطابله الاولى ويدوز للثانيه. هي ما تيتغدى تيتعشى بالدجاجه ويفطر بالدجاجه ويتعشى بالدجاجه، خاصو عصير، خاصو لاصينه ديال الدجاج يا خويتي، والبيض البيض خويتي فاطر لك بخمسه د البيضات وباكيه ديال الفرماج وبراد وجوج خبزات، كيضرب 5 د الخبزات في النهار. يا مصقعت يا مصقعك يا مرت خوه، تتبيعي الخبز مشيتي فيها غادي يا خويتي تضلي عاد تسدي الباب، مشيتي فيها. هي قالت لكم حق وليداتي سيدي ربي، الا من نهار داك المشكل وانا هاربه من طبيعه الحال تربي، راه الا جلستي غادي يخوي لك جيابك. والبقره اللي تتحلب سدت الباب، هي وجمعت وطوات، مشيتي فيها لتي لولدك. صحابي هي غادي تبقى تعلقه لك تمايا، البقره تتولد وراه سالات منك، مالا هي تسطات بارك عليها وعلفات ولا قد العجل تبارك الله، اللهم بارك فيه. ها هي صيفطاتو لك خويتي بالصحه وبالراحه، خوديه لك حتى انت شبعي بيه. ايوا خويتي قالت لك امو غير جاوبه للدار وهي تهرب.
عاجه وقيصه طلع في الثلاجه، ضرب لها الفريميجات، ضرب لها داكشي اللي تضرب به السيمانه، ضرب لها الفريميجات وضرب لها البيض وضرب لها كلشي. ايوا قالت لك ما خوتي راني هربت اخوتي، وطلعوا لي القناه وديروا لي جام وديروا لي تعليق وطلعوا لي القناه، انا مزوقه فيكم. راه جاني الدري، راني صيفط طويل، عيب الجاكيطه والسروال ورجع لي بالجاكيطه وفيستا. راه شرات لي المراه جاكيطه زينه يضرب بها بعد هاد البرد تاع هاد العام. صيفطاتو ليا طويل، واش غندير بيه ومولف خدمه، وراه خرجت شكات عليكم، وراه وليداتي راه كان ولدي تيفرش وملي جراو عليه ما بقاش يفرش. وليداتي ديروا ليا جام وديروا ليا جيم وديروا ليا خويتي وطلعوني للطوندونس وبقاو ديروا ليا 100 مشاهده، 100,000 مشاهده، وديروا لي انا 100,000 مشترك وطلعوني وليداتي. عافاكم وليداتي، انا مزوقه فيكم. راه جاني هذاك دروك داتو سعاد طويل ورجعاتو ليا طويل، ومشيت لعدا وقلت عليها وقلت لها عطيني التعويض في ولدي، عطيني التعويض في ولدي ولا نخرج ونقول راك مسطيه. ولكن واش بدوا ليها ودنيها ما بقات بغات تعطيني لا تعويض لا والو. هادشي خوتي اللي كاين، ما عقدتنيش في ولدي، صيفطاتو ليا داتو طويل وجابتو طويل، داتو طويل وجابتو طويل. اخوتي الوليدات اللي فيهم الفلوس قلعتهم ليا، خرجات قبيله ودارت فيديو وطلبت من المتتبعين يعاونوها تجيب مرة اللي تشد ليها الدراري وتشقى ليها تشقى. اما انا دروك ما بقاو دراري، ما بقى ديسير، ما بقى الثلاجه تعمر، ما بقاو بيجامات في هذا البرد، ما بقى حتى حاجه. داك اللي الولد اللي تياكل بزاف جابتو ليا، هذاك ما غادي يجوني عليه كفاف، هذاك ما غتجيني عليه معاونه، هذاك ما غتجيني عليه حتى حاجه. الدراري الصغار بجوج امين وخوه هما اللي كانوا تيجوني الكفاف ديال الديسير اللي تيدوز بلا ما نسرطو. انا ما نضغش، انا غنسرط. اويلي اش منك يا لافوكا، واش منك يا بامان، واش منك يا عنب، واش منك يا تفاح، واش منك يا بوعبيد، واش منك يا شهديه، واش منك يا كيوي. الديسير على الاشكال والانواع. وما نهار داتني لعاد عماتها في طنجه وتطوان، اش نقول لكم، داتني عاد بنت عمتها دارت لي الكيراتين تيدير 60,000 وشرات لي البيجامات وما خشيتش يدي في جيبي. عرفتي ملي كنت شاده ليا الدراري بجوج ما تنديش يدي لجيبي، يا ما نشري خضره، يا ما نشري لحم، يا ما نشري ديسير، يا ما نشري حوايج. 500 درهم للدري هي 1000 درهم الشهر كنت نديرها في جيبي، ما تنحتاج انا ندير والو. اما دروك دات ليا الدراري، قطعت عليا البيجامات، قطعت عليا الكسوه، قطعت عليا السباطه، قطعت عليا خوتي الثلاجه عامره، قطعت عليا الديسير، قطعت عليا كلشي. ما نكذبش عليكم، عقده وتعقدت ليا هنا وتحطت ليا فوق القلب، عقده وتعقدت ليا هنا فوق قلبي، قلبي خوتي، قلبي. ودات ليا الدراري اللي تتصرف عليا وتتجيب ليا على وجههم. صيفطت ليا بوهم اللي ما تيصرف، بوهم اللي باغي يعيرقد، بوهم اللي باغي يعيرقد ويخسر الضو. عاد الضو يا خويا ما عرفتش يدير فيه، البريز ما تيحيدوش من النقاصه. نهار ما طال هو يشارجي، نهار ما طال هو عراقد على ظهره وحط رجليه في الحيط وجالس شاد داك التليفون ما تنعرفوش اش يدير فيه. ما عرفت اخوتي واش داكشي اللي خرج عليه في اليوتيوب واش بصح ولا الله اعلم. انا وليداتي ديروا لي غير جام وطلعوا لي القناه، وكي غندير باش نصرف على هاد العجل اللي جاني، هاد العجل اللي باغي يعصرط. يا ويلي اخوياتي، يا ويلي خرجت مشيت للمارشي، يا بغيت نجيب واحد شويه ديال، بغيت نجيب واحد شويه ديال الدجاج، وبغيت نجيب نعرب ندير على طاجين بخضيره. يا رجعت جبت ديك الميكه ديال الدجاج حطيتها فوق الطابله، حطيت واحد 5 البيضات، قلت غادي نشد داك شويه ديال الدجاج نديرو طاجين، ودوك البيضات كل واحد في الدراري نطيب ليه بيضه مع شويه ديال الزيت البلدي وفريميجي يفطروا بها. يا رجعت لقيتو طيبهم كاملين، الباكيه ديال الفرماج و5 البيضات والبراد والخبز اللي كنا بغينا نفطروا به انا وبوه وخوتو، صبناه وداز فيها فطر بكلشي. جيت نقلب لقيت عايده والرحبه، ما لقيت خبز، ما لقيت بيض، ما لقيت فرماج، ما لقيت حتى حاجه. مافيا وعطاها لي ربي، مافيا وعطاها لي ربي، مافيا وعطاها لي ربي. صيفطاتو ليا كرشو قدوك معدتو فيها 2 معدات والو. داكشي زعما اللي كنت نطيب انا كان داكشي اللي تنطيب كان تيكفانا كاملين. تقضيه ديال السيمانه تتكفانا، كنت انا اصلا ما تنصرفش داكشي اللي تتجيبو سوعات تنفرقو. وليداتها تنصفاط عليه مع فريميجه وخبيز نص كوميره ها هما واكلين، انا مفكوكه منهم. فاش تجي امهم
يو خوتي ما تتخلي ما تجيب ليهم الدجاج محمر، ها البسطيله، ها الحلاوي، ما تتخليش ديك السيده ما تجيب ليهم، تتوكلهم تنقول دبر راسهم واخا ما ياكلوش انا راهم غتجيب لهم. حتى انا تتصيفط لي قسم الله، حتى انا تصيفط لي شويه ديال البسطيله والدجاج محمر ولاصوص وداكشي ديال الدغميره وداكشي، دائما جايبه سوبر عامر، ما نكذبوش على ربي وما نحيدوها من رقبتنا دائما. وزياده على كتعطيني 1000 درهم، 500 درهم على الدري، وزيد اخوتي على كاسياني ومصبطاني وكاسيه الدري ومصبطاه والوليدات. والصراحه اخوتي وليداتي الحق يتقال راهني المراه مهليه فيا مزيان مزيان مزيان، راها مهليه فيا. ولكن هادشي كتاب اش غندير، انا كنت صحابه ديالي هكا ما نخرج ما نهضر. هي ملي حصلت داك زرق العرقوب، ملي حصلاتو تيدير داكشي في التليفون، قلنا عاقت به صافي كي لا شديتيها وحيدتيه لا من قلبها ما بقاتش بغات ترحمو. مشيت لعندها قلت لها عافاك بنيتي، لقيتها جامعه لي الصاك عطاتو لي قالت لي ديه معاك. وانا في الحقيقه خوتي ما بغيتش نجيبو معايا، واش غنجيب اخوتي مافيا؟ راه خصني نصرف عليه، راه خصني نصرف عليه. البو جالس والخو الاخر جالس والدريه جالسه، والدري ها نتوما شفتو صيفطاتو ليا داتو بصاكو ورجعاتو بصاكو. ايوا خوتي اش غنقول لكم، درك ما بغيت والو، انا مزوقه فيكم ديروا لي عجم وطلعوني للطوندونس باش يشوفوني الناس وما تبقاوش تهبطوني على 200,000 مشاهده. انا دروك قلتها لكم 200,000 مشاهده وياكم تهبطوني علي، انا مزوقه فيكم. عايروني ضربوني قولوا فيا اللي بغاو ضربوا فيا، عايروني اللي عجبتكم اللي جات لكم على بالكم قولوها، انا غير ديروا لي المشاهده، حيدروا لي المشاهده واللي عجبكم ديروا. خوتي ان شاء الله انتظرونا في موضوع اخر، علاش لا يكون حتى هذا الموضوع. يلا بالسلام عليكم، خليتكم في رعايه الله.